azul fell-awen غنكمل لا بريزونطاسيون لابليكاسيون او تدارتيو. هسا كدا نهضر في الفوايي ياك جروب دو فوايي. الفوايي ياك الجروب دو فوايي راني ذيلان نيه ذي لونجلي فوايي سيتويان ذويكي ذاك هكا وساون ساعة لي ليست وسارقي توجور مكني وندنير هاين عنان ثمارنا ثوان زوير ذي الفوايي ابري نطرق الجروب دو فوايي. يو كان كليكي ثورا في ليست دو فوايي ديجا انيسيي وندنسفهم سي كوا الفوايي داخل لابليكاسيون او تدارتيو. الفوايي يترو جروبي دي تدارت ان انسومبل دو بيرسون. لي بيرسون لي جينيرالمون لو بير لا مير لي غران لي زونفون يتوكو كي يتعايشين كي نجيو نوخان مي سا ريست يزمر دي تدارت تفض دو فرير زوجين سان داريان كي نيزدغن فوالا تنتفض سان يون الفوايي ايتو. الفوايي يا الفوايي يسان اسم يسان ديسكريبسيون اسم ديسكريبسيون نقار c'est un foyer actif disponible spécial نغ ردي اسميس نزور ديك اسميس يهر لي فوايي ياكو يلان إياق أذي يتساو اسم يمخلف في اسماون النظام أكوين يعني لي فوايي داير ذي فياقي مارث نخدم ديجا مارث نكرية باش نفكيسم نتكليكي توجور نكيني غوري يقدر يتكومونسي بار اف ابري ادي تبع النون دو فوايي بار اكزومبل ايت ران ياك ذي سم نفاف كوخامني يعني وا ماد مادي تدار جينيرالمون مادني اخام نقارد اخام بار اكزومبل طهارة عمران بار اكزومبل نقصف هذا السمير طهر نتا ماشي غيون نافيغي دي لابليكاسيون ما يويون خام اف اي عمران طهر يق اذي خمم ديريكتمون على وخامني مي يو كان ذي نتورا سين لي فواياني ثار غور كيقص نتسمي ضيسين اي تعمران طهر ايسي ذاكي يق اتخدم لا ديفيرونس كيراسن بار اكزومبل يوني يزدغو سوان هذا سين بار اكزومبل تعمران طهر وفلا نا ذميس نفيان باغون قاسيان سميت اف اي تعمران طهر اونتر بارون زنا الناس قاسينا كتفيس دو قاسينا مي ليسونسيال على لا فان يقضيين مخلفين لي دو اي تعمران طهرك دي لا ديسكريبسيون زماتك تفضل يكيهوي زمر ذانا اتجد فيد نقارد ان فوايي سكيلي اكتيف نعني با اكتيف بار اكزومبل ماضي مغارن ننسيني مغار نيكز دغن كان ذوك خامني موزمان ضحنا لارينيون ورزميرنا تخدم دي تدارثيتو فوالا بارزون زمات نرنو ماشي داكتيف افري دير في الفايني ونتكايا يرا مي لا بار اكزومبل ستان فوايي انيتا ويتوزد غيرها معناتها والله اللي اكزيست مي دا شنو يتوزد غيرها نخدم باللي نو اكتيف ايتو بار اكزومبل اس كان ساعة فاروق نخدم 10 شهور يا قيل هذا شنفرق في خامل وينا كوم ذا خامو يتوزد غالا سي لي نو اكتيف واش تشاسن فيك بار اكزومبل لا ديسپونيبيليتي ادنيني اسكا خاماكي خام فيف خامني يقول لي بومبر الناس كالك با زدغن داكيا او كوتيديان رغورنا داكي تيين واكا نزمات واكا مين قار ان فوايا فندي لي ديسپونيبل
s'il n'est pas disponible, ça veut dire quelque part soit de l'étranger, Orwellaya, Norditisera souvent et tout. Mais en général, ça veut dire c'est quelqu'un d'intéressé souvent. Again, mais c'est n'est pas soit disponible, non disponible. Il a un foyer radié, ou généralement, mais il y a un foyer. والله خدمن لي بروبليم ياك ابري تدار تجمع تدار ديسيدي ما كان ديال نتسوف هذه يوفاق ونحضر ندير لي ريونيون ونخدم ندي تدار ونسوينا لي كوتيزاسيون ما الا كرا يلان فوالا سي اون فورم دو بيناليتي يخدمن ذي تدار ما ياكني وخام شغل يعوج ان فوايي سبيسيال داكي ديالنا عطاس لي كا ينزمر نسميه c'est un foyer spécial par exemple un foyer كيون دي تدارت يزدغي فارانيا وفارانيا يعني ماشي تدارت ثاني ذا وين ويصار الدار ولا رينيون نيا يخدم تدارت ما كاينين زعما هذا نسميه c'est un foyer spécial mais par contre ما الا دي تدارت نيا نكون يكتكنا مال زعما حاولنا ونيو بلي شي قد سنفكي حقيس كوامل فوالا ذي الكاياكين باغ اكزومبل نزمرونا نخدم سي ان فوايي سبيسيال فوالا باغ اكزومبل نزماد نكريي لي ممبر دو كوميتي باغ اكزومبل ارايين باغ اكزومبل هكا ثورا سنسمات نكري ان فوايي كوميتي 2018-2019 بارات نكري لي ممبر à l'intérieur du comité voilà ذاكيني شو هذه الفوايي ياكيا سنسمي كوميتي 2018-2019 لي ممبر تنتفض هكا à l'intérieur داخل واكيلا هذه سبيسيال باسكو شغل ولا شغل يختارني كيك بارسي دي بيرسون اثن نخدمون دو فوا باسكو سي ان سيتويان دو فيلاج صافي ديري كيف لي الفوايين نسن نصح ديالنا سنانو ديالنا تد نكري وسمار ثاين بيان سور نخمم كلا ديفيرونس غير سن غان غير امكي كلاك خامن سن ياك ذاكي اختارني فنتا كالك بار يساعد دو كاسكيت تيكواي ستا ممبر دو فوايي نسن كوخامن سن تيكواي ستا ممبر دو كوميتي لا اشتي كالك شوز ماشي نتا تيديون اون نون كوخامن سن مي يوغيتي دو نون تدار تيدري من تدار فوالا ذاكينيا يعني ذا هاد نكريي لي ممبراكي اثن نخدم دي الفوايي ندس نسمي باغ اكزومبل الكوميتي 2018-2019 فوالا une fois par exemple supposons il n'est pas spécial بس نخدم enregistrer par exemple voilà ذاك كيقع il existe déjà صافي ذاك par exemple نسميه علاوة عمرنا علاوة نخدم هكاكا ولا existe déjà كنا نروح هذاك السير هذا اف اي تعمران علاوة اي تعمران علاوة ياكا اي تعمران علاوة باش ثورة واكا سي ان فوايي كريي ثاك خمات بالكليك فلاس فوالا نهلي الديطاياك يساغ فلاس ثورة يكون نروح شي ان فوايي يعني ذا يساع كلكس انفورماسيون ستاخي باغ تاع لي وان بروكاكا كوس خماغ موديفيي دي موديفيي كي داش تصاحب فوايي صار لا ديسكريبسيون الناس ايتو ياك داك غاديني لي ممبر فوايي كلا ندخل يفر دير لي سيتويان يقلا ندخل فوايي ذي الكا كلا ثلاثه مبروك مكدودا ياك ذو مغي لي طروايا كاع بيان سور زمان نرنو باغ اكزومبل ذا كاع نرنو لي سيتويان على الفوايي يمكن كليكي كان في اجوتي كاع غادي فيك لي ديفيرون سيتويان كلا ندي ثدات اثنين زمان نستخدم الموين لا روشيرش اما ذاكي اما نوسراكي لي فيلتريتو ياك اما نفد لا بيرسون لي نحواج يسيفات نسيليكسيوني ان كليك فيه هنا ديوغا يبلي هادي يوغا ستا ممبر الفوايي ياكا يتعلي ومبروك ذاكي لي رينيون ذا غديني
بارابور او بيرسون اللي قلان داكي شوك لي ريونيون يخدمن كين ني ذي سون كونسيرني بيان سور كين فوالا تيقل لي ريونيون من سي باغ اكزومبل دو 27 جور دو رمضان نخدم من ريونيون يسميتها كاكين خميس ل 2 جوان 2018 لي طرافو اغديني اني ذاك ils sont concernés par les travaux غاديني مارا برا بين سو كاينين اني قلب اني ذلان بريزون ني ذلان ابسون ذاكي ديال لا ريونيون كيف غاديني اني ذلان بريزون ذلان ابسون ذاكي واكي لي تي ابسون ديال لا ريونيون يجي لي كونسيرني مي ابسون ذاكي لي روسيتاكي هذا غاديني اكوين يعني إذريمن إدي روح ندي لي مونبراكين هذه الفوايي ياكي فير ثدارت vers le comité, non, vers cette dette, soit c'est une pénalité خلصت, non, une cotisation, même dès que c'est une cotisation mensuelle خلصت, non, الصديقة اللي داتاكي ذاك دوك سنتايا ستدار هم ذاك باغ اكزومبل لوجيكمون سي ان ديباسمون دو يقلان ذاك لي كوتيزاسيون مازال ذاكيني او تخلصنا رانا فوالا باغ اكزومبل انوغاي روينث سوبريمي ياكي بيان سور كود ندم واكي باغ اكزومبل اي تهليوان بروك كون نلاحظ نسوبريمي اكينيا سيظهر الضروة سوبريمي باسكو اي تهليوان مبروك نستخدمي تند النظام يو كان نروح اي تعمران طهر وقلت نستخدمها لند النظام كود كليكا في اللاس ولا ذاك زمراغ هاد سوبريمي مي باش بيان سور هاد سوبريمي هي قد شغل الضروة باش دارنوغ هي قد شغل الضروة اين يعني لي فوايي بلي زمراغ دارنوغ باش هاد موديفيير ذا كيف يقد شغل الضروة لي موديفيكاسيون فوالا لا سوبريسيون يقد شغل الضروة لامبريسيون ديالنا هي كونكور شغل الضروة ليكسبورطاسيون اكسل فيغ سيباري ذاك اكtualiser معناها دارو شارجي كنا ديالو شارجي لا ليستيك امبريمي كنت كليكا في امبريمي دا شي يدي فيك ويكي دا شي دي معناس لا ليست لي دوكيومون دامبريسيون زعما كنت دامبريمي هذا مي سون اكستونسيبل اسكا زعما ما ديماجيني من دوكيومون دامبريسيون يقوي من اللي فوايي ياكي اما ذي الفورما ما ينوني هوان اختي ديني نكوني بيان سور ثيد نخدم ابار يكون سي فاسيل تانتيغريم ديال لابليكاسيون صغيره ما تستخدم باغ اكزومبل الا قلت كليكا في لاس ثاكي لا ليست دي فوايي دي فيكتورا لا ليست اللي فوايي ياكي هذا لا ليست دي فوايي لات 36 باج هاتين لاباج تنكير لات 36 باج فوالا باغ اكزومبل ما هو ياوا نروح حاجه هنا وقال لي دي فوايي فيرتيكال باغ اكزومبل ديال غادي في شي مقياس فوالا كاين باغ اكتيف راه ديال ديسپونيبيليتي توياك هذا لي فوايي ذا قال لك 227 باج كاين فوالا باغ اكزومبل اشو النظام ذا الناس ما باغ اكزومبل دامبريمي لا تختار كان كاوي سنظام زوري ما تسيليكسيوني كاين مع ناس حاشا وي اذا كانت سيليكسيوني الباقي خطير اثاث لا ام باج باسكو ذا يمكن تسيليكسيونا كنا ديفا اي فوالا في حاجه النظام ثورة ليكسبورطاسيون اكسل ما تسيليكسيوني كاين غادي اكسبورتي كان اين كتسيليكسيوني باغ اكزومبل هذا نسخما باغ اكزومبل سمع كان هكا يمكن نسخما جينيري سور 11 بون ذاك باسكو 11 تو سامبلومون ثورة توايي ممكن يديفا لي فيشي اكسل لي اونزينا هذا فوالا هذا شي قال لنا هذا وقال لي النون لي لا كولونينا وكسيراكي هذا في 2 على ما 12 صافي دير لنا 11 فوالا شو النظام يكون النوغي ثورة النوغي الجروب دفوايي اللي جروب دفوايي ذا شوثن نزمر ثدرت أتنفرق بارفوايي
afin que de faciliter c'est quoi l'organisation. Par exemple, chaque سكواس إلا لاشين تورغانيزي كوم تدارتنا تدارت مقرط ابري شغل شاك سكواس نزمات نيني ذي ذارما راه يخدمن غاديرو ماكيا باغ اكزومبل نوثنا دياوين سكسو نوثنا راه يروح نغدا عسن فوالا نشتاقي مرة نزمر نخدم دون دي جروب دو فوايي نا تدارت فوق باغ اكزومبل في ثلاثة لا تدارتو فلا لا تدارت ثايماس لا تدارت وكسان مات نكري باغ اكزومبل طروا ديفيرون جروب باكيا بريمي اللي كاين الحوايج دي بارابور تدارتو فلا اما لافيشاج اما هي نروح نخدم في تدارتو فلا كاين يعطيك وات ميم ذا كاع تنسى شحال الله يبارك 905 فوايي نزمر اسنيني ما تكري ضاك لي جروب تكريات باغ اكزومبل ايماجين هاد نسيت نكري ميم نوطر جروب كثيرة باغ اكزومبل ليسيا على مبدا باغ اكزومبل استنير ذاكي باغ اكزومبل كري ان جروب سنخدم هكا جير باغ اكزومبل نسميها مومونتاني باغ اكزومبل enfin يكري الجروب باكي ديس 267 foyers par exemple quand tu تختار هذا je ne suis pas obligé de travailler sur les 900 et quelques foyers في كل ذاك ساعة كان ان جروب ريسترا اني ذا جينيرالمون ذوي كان يحواجها par exemple ذا ناس ما تكريات ذانا par exemple لي ديسبون باغ اكزومبل لي فوايي ديسبون ديك خدمه راه اتصل لي نون ديسپونيبل مي ايماجين ما تكريات لي فوايي لي نون ديسپونيبل واحد السنه تكري جروب لي فوايي لي نون ديسپونيبل لي فوايي صافي دير عندنا لي ديسپونيبل لي فوايي لي اكتيف لي فوايي نون اكتيف تكريات لي فوايي قلنا باغ اكزومبل دي غارفا دي فحراكين تنيد كرياس ان جروب دو فوايا ساعة نطريقمون في اللسان نتخدم ساعة نطريقمون في اللسان وتخدم وانا سبا وتخدم دارا وكيني ني غاون باغ اكزومبل جروب ا قلتلك هكا في الليس يدي فيك ذاكي ساعة 30 فوايا ديال الجروب ايا كاع ذاكي ساعة جروب دو فوايا كذيك زغان سفلا ذاكي ساعة tous les foyers groupe tous les foyers vrai dire avec la dernière je crois tous les foyers ils existent à l'intérieur فوالا كضحى غير ذاكي ثورة ليس دي جروب دو فوايي اللي قلنا خمسة هي كي توجور نسا اجوتي موديفيي سوبريمي اكتواليزي ايتو ياكو ذاكي زمرا هاد الدماغ باغ اكزومبل ان فوايي هاد كريا باغ اكزومبل ان فوايي كود ما باغ اكزومبل جروب مومونتاني كاش حيك ساعة 267 لي جروب ايا شحال ساعة يساع 30 يكون الدماغ جروب مومونتاني كي از دامبورتير لي جروب اش يهضروا امبورتي يكون نروح هذاك جروب مومونتاني 267 296 ستادير لي 30 اللي قلنا ذي الجروب يرناي ثنيت اكوار ذا خياكيا اسكا باغ اكزومبل صار الجروب الجروب بي الجروب سي الجروب دي الجروب ايتو ياكل لي فوايي تفغيض الجروب ياكل الجروب بي اتكري ضانو طار جروب يقالو جروبين الجروب ياكل بي ما في تكريات صراحة ادامبورتي ضرورس الجروب ادارنو ادامبورتي الجروب بي باش ادامبورتي غا لي جروب مومونتاني يقصفتي تسيليكسيونير وتكليكير في امبورتي بور ذاكي بيان سور بور اجوتي كود حار ذاكي هذا جروب دو فوايي لا ديسكريبسيون اسكيلي اكتيف ما الا اكتيف عندك تستخدم مع الجروب دو فوايي اللي ساعد قلنا باش تسيليكسيونير ما الا اكتيف استويا ما الا راه اكتيف استويا صافي دي جو نبي با لوتيليزي داين جو لي ديزاكتيفي نستخدم غير فوالا داك شاك فوا نكمل دون ان جروب دو فوايي غادي يافيشوك سيلاكا لي ديفيرون فوايي يقلان داخل الجروب دو فوايي يو كان نروح موديفيي باغ اكزومبل جروب مومونتاني يانكي فوالا نساعد ديسكريبسيون لي فيت اكتيف ساعدك اثني لي فوايي قلان
à l'intérieur. Ça ديالنا bien sûr des modifier. Pour modifier il faut avoir les autorisations nécessaires. supprimer ذاكي اش زمرا بون ذاكي كليكا في اللاس زمرا غتسوبريمي les groupes de fois par exemple groupe momentané قلت حوايج على كليكا vous ne pouvez pas le supprimer parce que voilà نستخدم مثلا يلا شي يعقل surtout يقد نروح هذا يقد نف هني زمير نسوبريمي كويكي مثلا سوبريمي يكون مثلا سوبريمي ذاين عندنا في بالنا الجروب هاكي مومونطاني فيدنا في بالي إلي فيد ما هي كني فيد فوالا ما هي فيد داكشي دي معناس فوالا ثلاثة كيقولياش يمعناس جروب مومونطاني هاكي نزمر ميم لوجيكمون نروح نسوبريمي صافي دير pour supprimer un groupe il faut le vider déjà après نروح نسوبريمي oui voilà c'est bon actualiser voilà ثاني يروح امبريمي كتخمم هذاك امبريمي لي جروب دو فوايي كتخمم هكاكا هذا ديفيك الا واقي كان ليست جروب دو فوايي اثني ديفيك اثني يلا وايا انك امبريمي لي فوايي بار جروب ذاك يديفيك ليست دي فوايي بار جروب دو فوايي بار اكزومبل كتخمم هكا مثلا الفوايي جروب ايا كاع يديفيك داخل ذا شكو يقلال يس هذا كوضوها الجروب في اللايا كاع يديفيك كثا كوضوها الجروب تولي فوايي هذا يثني ديفيك فوالا لا 33 باج يقلال فوالا لأن سال ليكسبورتاسيون اكسل هكاكي يوكد كليكا في اللاس مثلا لانثية 0/3 شوفي هاد اختيارات ناقص كايسم كليكا في جينيري لقينا سليد الفيشي هاكي فوات كفير فوالا فهاد نروح افيه ذاكيا يفكايد إثياثا افيه 1 2 3 فكايد لي 3 جروب إد نخدم ثورة كاكيا لوجيكمون نقضد ارثقالا لا فورماسيون اين يعنان فواي يقرب دو فواي اشوف هادي